الان تيتواجد معنا مشجع من الدولة الشقيقة الكاميرون، وغيقول لنا واحد التصريح. ديما مغرب، ديما Morocco، ديما le Cameroun، ديما le roi، Sa Majesté Mohamed VI، que Dieu l'assiste، que Dieu l'accompagne. ديما ديما، Sa Majesté le roi Mohamed VI، que Dieu t'accompagne. ديما tous les Africains، ديما la CAN 2025 ici au Maroc. Pays hospitalier، pays accueillant، le Maroc. ديما، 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 ديما. بالنسبة لهاد الاخبار اللي شفنا وشفنا اللعب حاليا ديال التمور كامل، شفنا اللعابه باللي l'Afrique راه كره تطورات، ولاو كاع المنتخبات في المستوى، ولا باللي كلشي قادر ينافس، كلشي قادر يوصل لل finale. اي منتخب ما تحقروش، اي منتخب ما تقولش باللي هذا نقدر نتجاوزو. كاع المنتخبات صعاب، وخصوصا ملي كتلعب في l'Afrique، المنتخبات اللي كتخاف منك كتدافع، ما كتلعبش معاك الكره بحال المنتخب المغربي. وما عارفين باللي حنا راه عندنا يعني منتخب قوي، صعيب باش تغلب عليه، صعيب باش كيديروا كيرجعوا هما اللور، كيخليوك انت الكره باش انت تتعب، وهما من بعد يلعبوا ال contre-attaque، كيماركيو عليك. يقول يعني في هذه الادوار اللي شفنا باللي المنتخبات اللي قدروا يوصلوا للنهائي، كنتمناو المغرب ان شاء الله يكون في النهائي والسنغال. هذا هو التوقع ديالي، المغرب والسنغال ومربوحه. و message لوليد الركراكي، message لوليد الركراكي. وليد الركراكي، كنطلبوك عافاك طلب باللي الا شتي عرف باللي راه 40، عرف باللي راه 40 مليون نسمه، 40 مليون مغربي كيتسنى الكاس. ما خصوش يخرج من بلادنا. حنا الاسبق، حنا البلد المنظم، حنا البلاد اللي ما ديناش من 1975، والشعب شعب متعطش للكؤوس، شعب متعطش للكؤوس، شعب متعطش للكؤوس. وكنقولوا للركراكي باللي ما عيطش الربيع حريمات، وباللي المغاربة كاملين كانوا باغيين ربيع حريمات. هو راه عنده في رجليه، دا احسن لعاب في كاس افريقيا ودا احسن لعاب في كاس العرب. حريمات احسن لعاب داز في التاريخ ديال ال milieu هو ربيع حريمات. خوتي السلام عليكم. خوتي، ما نساوش واحد اللاعب ايوب الكعبي، هذاك السيد راه بزاف بزاف بلا ما نهضروا. والكاس راه يبقى هنا في المغرب، يبقى الكاس في بلا ما نبقاو هاك. ان شاء الله تكون المغرب ان شاء الله والسنغال، وان شاء الله تكون المغرب من ان شاء الله الكاس ان شاء الله، والكاس ان شاء الله ما عنده فين يمشي ان شاء الله، وديما مغرب وعاش الملك. يا خويا، عجبني هاد الساعة ديال الكاميرون والمغرب والجزائر، وكنتمنى الجزائر تدوز وكنشجعوها باش نتلاقاو معاهم ونحدوا لها السرعه. وديما عسكر، ديما عسكر. بغيت نقول التوقعات ديالي في الماتش اللي غيكون ما بين المغرب والكاميرون. كنظن انه ماتش يكون صعيب شويه، حيت الكاميرون شفناها شوية قويه، وكنظن في الاخر غادي تكون المغرب والسنغال، والمغرب اللي يديها ان شاء الله. المغرب، هاتوا المغرب، هاتوا الجزائر. خلاها الزبيري فيهم الهضرة بزاف. كلشي اللي جاب.